بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي اهلا وسهلا بيكم. النهارده اقدم لكم فكره جديده. انا عملتها في شهر رمضان، بس طبعا المشاهدات كانت قليله، فالنهارده قررت ان انا اعملها لكم تاني. فكره فعلا اختراع، واحنا هي ان احنا عايزين نعمل مكعبات لغسيل المواعين، زي ما بنسمع عن كور البثروم آه، وكور بتاعه الحمامات، وكور الفوارة بتاعة البانيو، وكور بتاعة غسالة الأطباق أو مكعبات فينش بتاعة غسالات الأطباق. هنعمل مكعبات لغسيل العادي يدوي بتاعة المواعين، هتعجبكم جدا وهتستفيدوا بيها خالص. أتمنى تتابعوني في الفيديو، وهي آمنة تماما على الإيدين وعلى المواعين وعلى كل حاجة. كل المكونات اللي فيها طبيعية وبنستعملها كل يوم، وهي اللي بنستفيد بيها كل يوم. اول معلقه حطيت معلقه ملح طعام، الاكل العادي اللي بنستعمله. تاني معلقه حطيت معلقه ملح ليمون. معلقه ملح الليمون دي مفيده جدا جدا، هي اللي بتخلي المواعين تبرق وتخليها زي الفل، وخصوصا الكريستالات والازاز والحاجات اللي زي دي. بعد كده حطيت 3 معالق بيكربونات صوديوم. بيكربونات الصوديوم دي معقمة ومنظفة ومطهرة، وكل الصفات اللي تخيلوها في مادة هي مادة البيكربونات الصوديوم، سبحان اللي عرفنا بيها. بعد كده هنضيف الخل معروف ان هو ليه قوة تنظيف طبيعية وتعقيم، ومن الحاجات المعتمدة عند الناس كلها في التنظيف والتعقيم، وبنشربه وبناكله، يعني بنحطه في السلطة، بنحطه في الأكل، بنحطه على الشوربة، في كل حاجة. الخل هو القاسم الأساسي في كل أكلنا وشربنا. هنحط نص كوباية خل، يبقى احنا حطينا معلقة ملح طعام، معلقة ملح ليمون، 3 معالق بيكربونات صوديوم، نص كوباية خل. هنحط على ده كله كوباية منظف مواعين، اي منظف سائل بتاع مواعين عندك حطيه، رخيص غالي كله هيبقى في قوة رهيبة، ويخلي المواعين تبرق من غير اي حاجة. يعني عايزة تجيبي منظف رخيص هاتي، غالي هاتي. احنا مش هنعتمد على التنظيف بتاع منظف المواعين، احنا هنعتمد على الاضافات اللي اضفناها في التنظيف. وتحاولي تقلبي الخليط تقليب كويس جدا، بحيث انك انت تختلط كل المكونات وتدوب. الخلطة دي خلطة ممتازة بكل المقاييس، وهتدعولي وهتستعملوها في كل حاجة. يعني ممكن غير غسيل المواعين تستعمليها في تنظيف الرخامات، تعقيمها، في تنظيف الأرضيات، تنظيف السيراميك، تنظيف الحمامات، البانيو، أي حاجة نفسك تنظفيها ممكن تاخدي مكعب منها وتستفيدي بيه. حتى لو عايزة تنظفي الحمام تنظيف من غير ما تستعملي، حطيها في السيفون بتاع الحمام زي ما بنحط اي منظف للحمامات في السيفون. حطي مكعب منها بالليل ونزليه على الحمام وسيبيه للصبح، هيخلي الحمام زي الفل من غير دعك ولا تعب ولا اي حاجة. الخلطة دي هتخليلك المواعين زي الفل من غير ما تدعكي ولا تتعبي ولا اي حاجة متعبة ابدا. وهتدعولي يعني انا بستعملها بتخلي كل حاجة زي الفل. مجرد مكعب اخده على احطه في طبق زي كده او اكبر عشان اغسل المواعين، واحط فيه المواعين، بس بعد ما بحوش منها بواقي الاكل والحاجات دي، تخلي المواعين من غير ما ادعك ولا اتعب نفسي ولا اي حاجة. سيبيها كده. مثلا هتطبخي وعندك شوية اطباق، شوية كوبايات من الفطار، حطيهم جوه المية السخنة مع المكعب، وعلى ما مثلا تعملي حاجة على البوتاجاز تكون هي قامت بالواجب، تاخديهم تشطفيهم على الشطف على طول، لا تدعكي ولا تتعبي نفسك ولا اي حاجة. برضو عندك شوية كوبايات تحوشي منهم التفل بتاع الشاي والحاجات بواقي الاكل، البواقي اللي فيهم، واشطفيهم وحطيهم كده
زي نفس الفكرة بتاعت غسيل الاطباق او المواعين في غسالات الاطباق. احنا ما بندعكش في غسالات الاطباق، بس هي بتعتمد على قوة المنظف وقوة المية السخنة. هتحط المكعب ده وانسي حاجة اسمها دعك مواعين، وهتدعولي بجد بجد يعني. انا بعد ما ندوب المقدار بنروح حاطينهم في مكعبات زي كده ونحطهم على الفريزر. نسيبهم في الفريزر لغاية لما يجمدوا، وبعد كده هوريكم شكلهم ايه بعد ما يجمدوا. ادي شكل المنظف او المكعبات بتاعه غسيل المواعين بعد ما جمدت في الفريزر. هتاخدي مكعب وعلى كمية مية سخنة، تملي طبق مية سخنة، وشوفي الرغوة وشوفي النظافة. وعلى فكرة في ليمونة اعصريها، انا نسيت اوريها لكم في اول الفيديو، هوريها لكم بعد كده. شايفين بيطلع بمنتهى السهولة من مكعب التلج. وعلى فكرة قوامه مش متجمد او بيبقى هلامي كده او زي الجل بالظبط مهما قعد. يعني دول اديلهم عاملاهم من رمضان، شايفين مش متجمدين ابدا، شايفين طالعين كده زي القوام الهلامي. احنا مش محتاجين ده كله عشان نغسل مواعين، لا هو مكعب واحد بس. انا بوريكم شكله ايه، انه بيطلع بمنتهى السهولة. بعد كده انا هاخدهم واحطهم تاني في المكعبات. مهما تقولي على قوة تنظيف اي منظف مواعين مش هيبقى زي القوة اللي هتشوفيها في المنظف ده اللي احنا عاملينه او المكعبات اللي احنا عاملينه. حتى لو عندك هدوم شديدة الاتساخ، هاتي الهدوم وحطوا مكعب في مية سخنة وسيبيهم بعد ما تدوبيه في المية السخنة، وسيبيهم مع الهدوم الوسخة وشوفي نظافتها هتبقى شكلها ايه، وبعد كده حطها في الغسالة اكنك حطيتي اقوى مزيل للبقع عندك. وحوش الدهون واي حاجة صعبة عندك هيتحاش مجرد انك تنقعيها مع مية سخنة والمكعب اللي احنا هنعمله. وهوريكم اللي بيقولوا ملح الطعام لما بيتضاف لمنظف المواعين بيبوظ منظف المواعين او يقلل قوة الرغوة. هتشوفوا الرغوة شكلها ايه. انا هحوش كل المكعبات دي، مش هخلي غير قد مكعب واحد، وهوريكم شكل الرغوة هتبقى شكلها ايه. كل ده هشيله وهحطه في مكعبات تاني، واخلي بس هي اقل كمان من مكعب، يعني الشوية اللي فاضلين في القاع دول هم اللي هحط عليهم مية سخنة. شايفين الرغوة؟ وانا مش محتاجة ليفة ولا اي حاجة، بس انا هوريكم بسفنجة علشان اوريكم قد ايه هو بيرغي وقد ايه هو ناعم على الايدين فعلا يعني. شايفين الليمون؟ انا نسيت احطه في اول الفيديو، انا حطيت نص اهو شوية منهم، وهحط الباقي في الكوباية عشان ابقى احطهم في مكعبات التلج. وحتى لو ما حطيتيش الليمون مش مشكلة، ده اختياري، انا حطاه بس زيادة زي ما بيقولوا، لان هو كل الحاجات دي فيها قوة تنظيف عالية جدا. هقص نص الليفة، وخلي بالكم انتوا دايما ما تيجي تستعملوا ليفة جديدة خدوا نصها بس وشيلوا النص التاني. اولا توفير، وتاني حاجة عشان تخلي نص لغسيل الاطباق ونص الغسيل الكوبايات. شايفين الكاسات؟ احنا دايما بنحس ان اسوأ حاجة في او اكتر حاجة بتبين نظافة الحاجة هي الكاسات والكوبايات. ليه؟ لان لما حد بيجي يبص فيها تحسي انها مثلا نظيفة او مش نظيفة، او قوة تنظيف كويس ولا لا، من الكوبايات وريحتها وشكلها. لان لو انعكس على الكوباية من جوه شكل البقع او اي حاجة، طبعا مش هينفع تقدمي فيها لاي حد ولا تشربي فيها، او ريحة زفارة او ريحة لبن او اي حاجة طبعا تبقى مش حلوة في وشك. شايفين الرغوة بتاعت الليفة شكلها ايه؟ انا مش محتاجة ليفة ولا حاجة عشان اغسلهم، بس انا بوريكم الرغوة قد ايه بتاعتها، عشان اللي بيقولوا ان ملح الطعام بيأثر على الرغوة ويقلل منها. والله وانا بغسلهم بيزيقوا يعني، زي ما بيقولوا بيبرقوا ويزيقوا صوت التزييق بتاعهم. لولا ان انا بكتم صوت الفيديو الاصلي كنت خليتكم تسمعوا الصوت نفسه. فعلا نظافة ما حصلتش.
انا بحاول اجيب لكم في فيديوهات على قناة ازاي حياتي بتتغير، كل حاجة تهمكم في البيت وفي العناية الشخصية وبنفسكم. واتمنى انكم بتسمعوا على قناتي الكبيرة الحياة بتتغير فيديوهات اعادة التدوير. انا خلاص قررت اقسم القناة دي للوصفات والحاجات الخاصة بالبيت والعناية الشخصية وعناية بالبيت والخلطات والوصفات، والتانية خليها لإعادة التدوير. اتمنى انكم تسمعوا القناتين وتستفيدوا من الاتنين. البرطمان ده بتاع صلصة، برضو حطاه علشان يتحش منه الورقة ويتغسل فعلا. كوبايات دي كان مطرحها عصاير، وانا كل حاجة لازم اشطفها، لازم تتعلمي تشطفي اي حاجة قبل ما تغسليها. اولا نظافة، وتاني حاجة عشان تحافظي على المسحوق اللي بتستعمليه. شايفين شكلهم بعد ما اتشطفوا بيبرقوا فعلا. وباقي الحاجات وحتى الليفة يبان برضو الحاجة قوة المسحوق وقوة النظافة بتاعت الحاجة من شكل الليفة. لما تلاقي الليفة نظيفة ما فيهاش اي اتساخات، معنى كده ان مسحوقك ممتاز. انا مش راضية اوريكم المعالق لان المعالق بتبقى زي المراية فعلا وبتبرق فعلا. ولايك وشير وسبسكرايب لقناتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اتمنى تفعلوا زر الجرس عشان توصلكم كل جديد من قناتي، واسعد